صباح الخير الشباب، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ بون بالنسبه اليوم خديت ليكزام ديال 2018. كيف عارفه راه كاين اون فرونسي، غادي نحاولوا نترجموا التمرين وغنحاولوا نجاوبوا عليه. ديت لكم بالبروبليماتيك، يعني التمرين ديال الفانكشن. كيف كتشوفوا عندي ان تي طابلو، غادي نكتب لكم لي نونسي ترادوي، يعني سؤال بسؤال. ما غاديش نكتب، ما نقدرش نكتب الفانكشن كامله، حتى الا كتبناها كامله راه ما عندناش فين نجاوبوا. غادي نخدم بارتي باغ بارتي، وغادي نكتب لكم السؤال ونديروا ليه الترجمه او نترجمو، يعني غنكتبو مترجم وغنجاوب عليه. تفهمنا؟ يلا حاولوا تتبعوا معايا، وغادي نمشي غير بشويه في لينونسي وفي ليكسبليكاسيون. اذا اول حاجه ان هنايا الا لاحظتوا انا راه خدمت التمرين ودرت ليه لا ترادكسيون. خاصنا غير حيت هو ديجا بالفرنسي، انا درتو على حساب لي تيرم اونغلي، يعني الناس اللي ما عارفين شي حاجه ها لا ترادكسيون ديالو شفتوه في الكتوبه بالفرنسي. انا هنا غادي نحاول نخدمو بلونغلي وبلي نوسيون اونغلي، يعني ديالنا د القسم. فهمنا؟ دونك let g de x equal exponentielle x minus x power 2 plus 3x minus 1. The variation table is دونك هذا راه لي نونسي، انا غير كنكتبو باش نخدمو. g prime x g de x minus infinity plus infinity, we have plus increasing function. The limit in g minus infinity and plus infinity, which number 1 show that g de 0 equal 0. Number 2 determine the sign of g in minus infinity 0 and 0 plus infinity. Okay? So, question number 1 show that g 0 equal 0. We replace x by 0. g 0 equal, we replace exponential 0 minus 0 plus 3 product 0 minus 1. Exponential 0 is 1 minus 0 plus 0 minus 1 equal 0. So g 0 equal 0. Determine the sign of g. Donc we have g de x is increasing in minus infinity 0 and 0 plus infinity. If x bigger than 0, we have g de x bigger than 0, and we know that g de 0 equal 0. So g de x bigger than 0 if x belong to 0 plus infinity. If x less or equal 0، باش نحلو المشكل ديال الزيرو في خطره وحده، we have g de x less or equal g 0. So g de x less or equal 0. It's okay. غنخلي لكم شويه د الوقت الا بغيتيو تكتبوه ولا تلاحظوا مزيان. اذا الا لاحظنا لو sign of g positive in 0 plus infinity and negative in minus infinity 0. كيف ديما لا كرونولوجي ديال كاع التمارين كنعطيو واحد لا فونكسيون جي، ومن بعد عاد ندوزو لا فونكسيون اللي هي برينسيبال اللي غنخدموا عليها اف. هذه كتكون واحد ليطاب انترميديير في التمرين باش غادي نبداو الفونكسيون. يعني هذه راه غنخدموا بها في الامتحان كامل. هذه 1 exercise questions number 1 questions number 2. واخا تكونوا خديتيو شي شويه، المهم راهي عندكم الفرنسي اللي بغا ياخذ الترادكسيون ها هي هذه خذوها باش عاوتاني، حيت بغيت نمسح هاد لابارتي هادي ونخدم معكم ونمشي. انا عاود نكتب لينونسي
طريف بطريف لان لو بتي طابلو. سامارش نمسحوها. المهم ديروا بوز وكتبوها وعاوتاني مسحوا. راه درت لا كوريكسيون ديالو بوغ لي نوسيون د لونجلي. ما راه عارفاكم بان عندكم التصحيح اللي يحتاجوه. وبالنسبه للناس د لونجلي راه بدات الباك يعني ابارتير من 2017 2018 هي لا دوزيام بروموسيون، و2019 هي العام اللي فات، و2020 هي ديالكم ان شاء الله. دونك نمبر 2 let fx equal x power 2 minus x exponential minus x plus x 1a show that for all x belong to R we have fx equal x power 2 over exponential x minus x over x power x plus x, and prove that limit fx go to plus infinity equal plus infinity 1b calculate limit fx minus x if x go to minus infinity, and deduce that y equal x is asymptote of CF in vicinity of plus infinity. المهم انا راني درت traduction ديال كاع لي تيرم صافي. نزيدو ونسي على حساب السبوره نشوفوا واش تسيا علينا. show that for all x belongs to R fx equal x power 2 minus x plus x exponential x over exponential x, and calculate limit fx sorry if x go to minus infinity. هذه واحد A واحد B واحد C. هادو بارتي عاوتاني واش نبداو الجواب. بداو ندير هنايا واحد السيلو باش متكتبش لينا البلاصه ديال الترادكسيون. نقدر نمسح هنايا صافا كلشي تقريبا خدا. انا قلت لكم لا تاكتيك اللي ما خداش يدير بوز ويكتبها عاد يكمل الفيديو. شنو هي لا فونكسيون عندي f de x equal x power 2 minus x exponential minus x plus x prove that. هذه نقدر ننطلق من هذه نوصل لهذه، ولا ننطلق من هذه ونوصل لهذه، راه بحال بحال. الا مشينا لهذه غنديروا النشر، لان حنا دائما لا تكنيك اللي تنعرفوا ان لو ديفلوبمون تيكون سهل من الفاكتوريزاسيون ديال ديفلوبيت اندر اوفر تو فاكتوريز. هنا عندي f de x equal x power 2 minus x product exponential minus x plus x equal x power 2 product exponential minus x exponential minus x plus x. Okay, we have x power 2 exponential minus x equal 1 over exponential x. So هذه هي with brackets x power 2 over exponential x minus x over exponential x plus x. ها هي خرجت. فهمنا؟ لوجيكمون بارلون ملي كنعطيوكم تبرهنوا على شي حاجه ضروري غنخدموها. prove that for all limit f de x x go to plus infinity equal plus infinity. We know that limit x power n over exponential x if x go to plus infinity equal 0. Vice versa, limit exponential x over x power n x go to plus infinity equal plus
infinity. So limit x power 2 over exponential x go to plus infinity equal 0 with n equal 2. Limit x go to plus infinity x over exponential x equal 0. Limit x go to plus infinity x equal plus infinity. It's okay? So, limit f de x go to plus infinity equal plus infinity. فهمنا؟ إذا خرجت لينا limit plus l'infini equal plus infinity. دابا غنمشيو limit f x go to plus infinity هنايا ماشي minus infinity، حيت ديجا ملي كتخرج لينا انديتيرمينايت فورم كيمكننا نحسبوا limit f de x على x، ولكن هنا it's very easy. We calculate limit f de x over x and limit f de x minus ax. جيناكم نيشان خرجناها limit f de x minus x. هنا راه سهلوها عليكم باش عطيونا الاسامبتوت اوتوماتيكمون. كان يمكننا نعطيوكم تحسبوا لينا limit f de x over x وتعطينا a. Après we calculate limit f de x minus ax. You have b and we deduce the asymptote. Here we have limit f de x minus x. هنا برهنوا، يعني عطاوكم تبرهنوا، عطاوها لكم سهله، نتوما غادي تخرج لكم اوتوماتيكمون لوجيكمون. شحال خاصها تخرج زيرو. اللي ما خرجتليش زيرو راه غتكون غلطه، يعني هنا راه مساعده منهم صافي. اذا خذوا لا كوريكسيون ديال ليميت، غادي نغاردي الفونكسيون اللي هي وغادي نكملوا. راه الاسئله كتعاود وكلشي كيتعاود، كنبدلو غير لا فونكسيون، ما راه الكرونولوجي ديال البروبليم راه لو ميم، ما عمرنا كنزيدو فيه ولا كنقصو. كنبداو بالليميت، كندوزو للديريفي، كنحسبو الطابلو الفارياسيون، كنشوفو لي بوين دانفليكسيون وكنرسمو الغراف، ومن بعد كندوزو للانتيغرال والسيكونس الا كانت داخله في التمرين ولا ما داخلاش. كنهضر بشويه بالعربيه لان حتى الناس العربيه طلبوني مساكن وقال لك استاذه بقيت تشرحي لينا حتى حنا شويه بالعربيه حيت حنا كنتبعوا معك، واخا كديري صحاب لونجلي. اذا دون سو كالا لي نوسيون غنعطيهم بلونجلي، غنكتب بلونجلي باش الناس لونجلي راه ترادكسيون انا ترجمته او ميم طون غادي نصحوه، والفرنسي والعربيه راه تا هما يمكن لهم يتبعوا لان راه الشرح غنديروا بالعربيه على ودهم هما. مي بالنسبه الريداكسيون غنكتب بلونجلي بلي مو كلشي، لان هما بالنسبه لهم الاسامبتوت معروف، المقارب يعني المقارب ولا المنحنى ولا الفرع الجامي هما الكلمات عندهم. نتوما اللي فوالا شنو هي هذه بلونجلي، حنا غنكتبوا كلشي. وبالنسبه للامتحانات ما كتلقاوهمش بلونجلي حيت ما كاينش، ما عندناش حنا كيتصيفطوا لينا كنصحوهم وكيرجعوا للباكا كيرجعوا لاكاديمي. اذا اش كنديروا حنا دابا هي كنترجموا ديال الفرنسي والعربيه حيت راه لو ميم كونتوني غير لا لونغ اللي مبدله صافي. كنظن كلشي خدا لو طابلو، نقدر نمسح ياك. اذا شنو خاصنا دابا نحسبوا؟ خاصنا نحسبوا الليميت ديال اف دو اكس ماينس اكس. نحاول نمسح هاد لابارتي هادي حيت الفونكسيون هي عندي هنا، نخلي حيت هنا راني عارفه شنو هو السؤال واخا باش نغاردي لا فونكسيون. دونك لا ليميت f de x minus x if x go to plus infinity equal limit x go to plus infinity. دائما نخدم بلا دوزيام x power 2 over exponential x minus x over exponential x plus x minus x minus x equal limit x go to plus infinity x power 2 over exponential x minus x over exponential x equal 0 equal 0. So what is the geometric interpretation? Y equal x is a asymptote of CF in vicinity of plus infinity. تفهمنا؟ اذا هنايا ها حنا
خرجنا الاسامبتوت. نوتي بيان الاسامبتوت دابا حنا كنشوفوا بان واي ايكوال اكس از اسامبتوت غنحتاجوها في الغراف فاش غنجيو نرسمو. تفهمنا وعارفين بان الليميت ديال جي في ماينس انفينيتي و بلاس انفينيتي جي راه غادي نرجعوا غادي نستنتجوها من اف برايم، حيت ملي نجيو نحسبوا اف برايم ضروري غتكون عندنا علاقه مع جي. داكشي علاش كتعطى لينا في الاول هذه حفظوها. يعني دائما في اي تمرين في اي بروبليم دو فانكشن وي هاف تو فانكشنز جي اند اف. intermediate function is j and f de x the function of studies هي جي اف، لان اف هي اللي كنبقاو نخدموا عليها وهي اللي كندرسوها، والجي كتكون هي لا فونكسيون انترميديير يعني هي الداله الوسطيه، حيت هذيك الداله بها كنبقى كنستنتج من انطلاقا منها كنستنتج دي زانفورماسيون على اف دو اكس. صافي دابا غنحسبوا خصنا بعدا نبينوا هذه وعاد نحسبوا ليميت اوف اكس جو تو ماينس انفينيتي. نورمالمون بشويه ديال العقل راه الجواب تيكون في السؤال we show that for all x belongs to r we have f do x and calculate limit f do x. دابا لحد الان we have three expression of f do x. we use the first, the second and the third. In these questions you use the third because you have showed that and after calculate limit f x go to minus infinity. يعني غير بشويه ديال العقل خصنا نخدم بهذه، ما غنخدمش بهذه وبهذه، حيت كون كنبغينا نخدموا بهاد الجوج وهما اللي غيعاونونا في نحسب لك for to calculate the limit ما غاديش يعطيونا هذه، وهذه راه كتبقى مساعده. حيت وكان ما بغيناكمش تخدموا بهذه اللي طلبناكم تبرهنوا عليها غادي نعطيوكم calculate the limit f x go to minus infinity في هذه ولا في هذه. ما غاديش نزيد لكم واحد ليكسبرسيون الثالثه يعني الثروازيام the first expression the second and the third. اذا لوجيكمون هاد الثالثه بها غادي نخدموا. حيت دابا راه حتى انا فاش كنكون مثلا في الكلاس كنحط فروض كتقول لي استاذه واش يمكن نخدموا هاد العلاقه ولا بالعلاقه الاولى، وراه منطقيا راه هاد الجواب انا ما خصنيش انا اللي نعطيه، راه نتوما راسكم خصكم تعطيوه. حيت ملي كنهضر على هادي ولا هادي ولا هادي نتوما من علاش نورمالمون حنا تضيع الوقت برهن على هادي، بما انني كنعطيك تبرهن عليها الا وعندي واحد الغرض انني باغاك من هادي تحسب الليميت ماشي من العلاقه الاولى ولا من العلاقه الثانيه. كتبقى فين كاينه لا تكنيك. دابا انا هادي مع هادي كاين واحد العلاقه بيناتهم، كيفاش غندير نبرهن ان هادي؟ واش غنمشي نخدم بهادي ونبرهن هادي ولا غنمشي نخدم بلا دوزيام ونبرهن هادي؟ سي اون remarque bien we have x power 2 over exponential x, we have x over exponential x and we have x, so we choose this for to prove this. اوكي لان هنايا المقام ما موحدش ولكن هنا ما كاينش كاع الدينوميناتور، دونك هنا جو بريفير نخدم بهادي على انني نخدم بهادي for to prove this. it's okay. دونك دابا غنمسح هادي ونكمل. دونك 1 سي هادي 1 بي واخا. دونك we have f de x equal x power 2 over exponential x minus x over exponential x plus x. So fx equal x power 2 over exponential x minus x over exponential x plus x exponential x over x exponential x with unite denominator. Okay. So x power 2 minus x plus x exponential x over exponential x. Voilà. هيا خرجت. اوكي دابا بقى لي نحسب ليميت. هنا راه عندي form determinate form but we have these properties. What is the limit of x power x exponential x if x go to minus infinity? We have the rule is 0. Okay, 0 0 0 and exponential 0 is 1 is determinate form give 0. اذا غنحسب الليميت هذه ناخذ شويه د الوقت اللي بغى ينقلها ولا يشوفها ولا يراجعها مزيان لا كوريكسيون واخا. بون صراحه كان خصنا نخليو اف دو اكس مكتوبه حيت غنبقاو نحتاجوها في كاع الاسئله.
ماشي مشكل عاوتاني ناخدها من traduction. Donc we have limit f de x go to minus infinity, x equal limit x go to minus infinity, x power 2 minus x plus x exponential x over exponential x. Okay, so we have in minus infinity limit if x go to minus infinity equal plus infinity. l'étape الأولى دائما we replace. بعد تشوفوا واش determinant form or no. we have minus infinity power 2 plus infinity plus 0. we have plus infinity over exponential minus infinity is 0 plus, so the limit give plus infinity. نشرحو كيفاش. we know that limit x exponential x go to minus infinity equal 0 according to lesson. limit x power 2 x go to minus infinity equal plus infinity. limit minus x go to minus infinity equal plus infinity. limit exponential x go to minus infinity equal 0. we deduce that limit f de x go to minus infinity equal plus infinity over 0 plus equal plus infinity. What is the geometric interpretation? If we have limit f de x go to minus infinity equal plus infinity, you must calculate limit f de x over x. Okay? نشوفوا لا كيسيون اللي جايه واش هي هذه، حيت انا لو واخا ترجمت ما عقلتش على الاسئله. تفهمنا كيف قلنا العلاقات ديال الاكسبونونسيال ليميت ديالهم خصهم يكونوا محفوظين. خدمنا limit x power n over exponential x if x go to plus infinity equal plus infinity. limit exponential x if x go to minus infinity equal 0. limit x exponential x if x go to minus infinity equal 0. This rule we generally use with limit x go to minus infinity x power n exponential x equal 0. هذه راه ديما عندنا كاينه قاعده صافي. جو بريفير دونك غنخلي لا فونكسيون او كاو نقدروا نحتاجوها وغادي نكمل السؤال، حيت خصني عاوتاني نكتب لكم الاسئله الا بغيتيو تاخذوهم، ولا بغيتيو تاخذوا غير لا ريبونس وتاخذوا بالناشونال اكزامبل فرونسي راه كاين راه موجود.